تفهم شو اللي صار؟ سكر الموضوع ما بيتكلم. ما عندك مشكلة تقلل من احترامي؟ تكافئها على عصيانها لنا؟ على قلة احترامها معاي؟ سكر الموضوع ما بيتكلم، قاعد أقول. أنا بفهم. هذه خروجش قالت لك؟ شنو اللي قالته خلتك تخنق وتطيعها بعد؟ هذي ما أسمح لك تكلميني بهالأسلوب. لو شنو يصير بيننا ما تكلميني بهالأسلوب، فاهمة؟ حشم انت نايم الا لما تجاوب على سؤالي. انت ليش متزوجني؟ اذا كنت محتاج احد يجاب لي اهال ويطبخ لهم كنت من البدايه بتخدامه. خدامه ما تشتكي، ما تحاسبك، ما تقولك ليش ما تقعد معاي، ليش ما تسولف، ليش ما نطلع مع بعض. ايش هالحكي هذا تالي الليل؟ تعود من ابليس روحي نامي. ماني نايمه لين تجاوب على كل اسئلتي. انت ليش طلقت خلود؟ ما تفهمنا، صارت بيننا مشاكل وايد. لحني وبس كذ، لا تهرب لا تنحاش، قول لي الصج تحكى. غصبا علي طلقتها مقصود. انت ضيعت فلوسنا، عطيناك ثقتنا، يوم انك ما تفهم ليش ماسك الشغل. عمي لحظه شوي، باكر اخلي المحاسب يكلمك ويشرح لك كل شيء. انا ما خنتك. انا اقدر ادخلك السجن يا الحرامي. لا عاد احترم نفسك، انا ما بقتك. انا اللي غلطان وثقت في واحد مثلك مو كفو. احترم نفسك عاد. يا الخسيس من ايدك علي فلود، تنفصل عنا اليوم قبل باكر، لا هو ريلك ولا ابو عيالك. يبا ولا سلمك، ايش فيك انت من صدقك؟ اسمع، إذا ما طلقتها والله لرفع عليها قضية ودخلك السجن يلي ما تستحي. عمي أنا خلافي معك بالشغل، طلع خلود من هالسالفة. لا تقول عمي، لاني عمك ولا شيء. أنا كلمت المحامي وراح تحمل المسؤولية القانونية كلها. والله اللي دفعت الثمن. قدامي طريقين، كل واحد فيهم أمر من الثاني. يا انفصل عن خلود وادش السجن. ليش ما قلت لي الصج يوم تقدم لي؟ ليش ما صارحتني؟ ليش غشيتني؟ انت تحبها وهي تبيك، وانا اضيع ما بينكم؟ في اشياء لازم تظل اسرار، اشياء افضل انها تتم مخفيه، لان لو انعرفت تسبب الم كبير، الم ما له حدود. شهد الله على اني انا ما كنت ابيش تدرين بكل هذا. انت اللي حديتيني. سولف عدل، ترى حركاتك هذه كلها انا اعرفها. ايش سوى؟ قام يتراجع صار كأنه ديايه. اقول فهد ترى صواريخك وايد انت. صدقيني انه صار كذي؟
يبا هذا وايد عبال انه هو القوي والاسبيان يخافون منه. بس عاد تسولف عدل. ها تهدب مع اختك. يبا قاعد شلون قاعد تسولف قاعد تستفزني. وبعدين انت وايد متاثر بافلام الاكشن، ترى انت مو نفسهم لا تصدق عمرك. خلاص لا تزيدي النار حط بعد اكلي. اي صح يمه، اليوم الله سمعت لي صوره القاشيه ولا قلطه. عافية حبيبتي طول عمرك شاطرة. ماما هنادي سمعت لي وعدلت كل أقلاطي. ما قصرت طول عمرها راعية واجب. يبا مش فيها؟ ما فيها شيء، كملي غداك. هاي يبا. ما تغديتي؟ على اساس ان مشكلتنا الوحيده اني ما تغديت. اتمنى اللي عرفتيه ما ياثر على علاقتنا. احنا حياتنا مستقره وهاديه، لا تخربين اللي بيننا. اي استقرار اللي تتكلم عنه؟ عقب اللي انا عرفته، اي هدوء؟ انا حاسه ان حياتي معك مقلب. اي مقلب، ومقلب كبير بعد. مقلب دمه ثقيل وما يضحك مو ليا. تدري ليش؟ لاني بنيت حياتي معك على وهم. وهم انك ما توفقت مع خلود، وهم انك استقريت معي. هذا الصج مو وهم. لا مو صج. الصج ان انا مسكن مخدر حق الامك وجروحك. انا الحين اعرف ليش انت دائما زعلان ومضايق. لانها للحين براسك ما طلعت. خلاص عاد بلا لغوة وحكي فاضي. خلود علاقتي معاه انتهت وأنا تجاوزت هالشيء من زمان. لا تسوين مشاكل بيني وبينك على شيء ما يسوي.